ما هو لازم الإنسان يرتاح شوية علشان الانفعال مش كويس على الناس اللي بتسمع. هو ده الموضوع. عشان كده بحاول أتحلى بالتملك من النفس حتى لا أزعج الآخرين، لأن أرى وأسمع ما يزعجني ويزعلني، ولكن فرض مقابل تليار واحد، فرض الواحد لا شيء. هذا هو الموضوع. ونذكر في الكتاب سيدنا يونس عليه الصلاة والسلام. فيا إخواني في الله، رجاء عدم الاستفزاز. فببساطة كما ذكرت أن قانون الأحرف والأرقام ينجب قوانين، منها قانون الميكنة الكونية، مثلث نواة الذرة، لواقع الرياح، نواة المجرة الكونية. منجب قانون الطاقة الثابتة، الطاقة الثابتة آدم زائد ثبات الطاقة حواء يساوي حركة دائمة شعوب وقبائل. ده يسمى قانون الميكنة البشري. فقانون الأحرف والأرقام يريك بملخصات وجزات النواة وواحد متشابه أو اثنان أو ثلاث، حتى تاخد بالسبب وتتبع باقي الأسباب. يبقى أنا بأريك النواة وعنصر لها متشابه أو عنصران متشابهان ولك 99، يبقى أنا بدلك على الواحد والمائة بتاعته، يبقى واحد ومائة الواحد في الماء. فعندما أكون لك من الذاكرين حتى تخلي بالك من نفسك ومن كرسيك ومن مكانتك ومن مهبتك ومن شخصيتك، تزعلش وتقنص كما صار هنا. أصل دي هلال رمضان مسكين زيه زيك، ولكن ده قانون، ده قانون لا فيه ولا فيه. فهو ده الموضوع. فهذا القانون يشكل لنا قانون الأحرف والأرقام، مقياسه مثلث نواة الذرة لواقع الرياح. فبيوريك هذا القانون أن رقم واحد به 10، أي 10 حسنات تكون لنا المقياس كما ذكر. وعندما يذكر أن هذه 10 خلقت من واحد ويسمى الفجر وليال 10، طيب أنه تاريخ لأنه ذكر، وال10 حسنات أنثى، وأنت من ستتقي ربها أو ستتقي ربه في هذه الأمانة. يبقى هذا 11. عندما تعرف أن المثلث هكذا اكتمل، لأنك عندما تعي مقياس قانون الأحرف والأرقام القائم على المثلث ترى هذه المقاييس أن 10 حسنات لا يكتمل المثلث، 11 هنا اكتمل المثلث. يبقى عندنا المثلث ب11، بيبدأ من رقم 1، بعد ذلك 11 وواحد التليار وتليار الواحد وتليار واحد وواحد التليار، مليون وواحد واحد المليون. سهل، بس كيفية تشغيلها لابد لها من قانون، لأنها ميكنة كونية. عندما ترى منها ذرة وتكون لك جسد بلا خوار باللسان يلقف ما حول عفريت مش عارف تصرفه، وتسعى على كيف يعني. وهنا انت عندك بوم كبير قوي، لابد ان تتعقل. ونحن نوجد العقل من خلال زوجين، حرف ورقم.
القانون أعرف الأرقام. الرقم يديك 10، وعندما يكتمل مثلث وهذه العشرة تشكل لنا نواة المنظومة الرقمية، ولكن فلق لسه، لأن فيها الواحد بتاعها الدلك فيها راح ساعة، لأننا عندما نعي بنقول 1 10 الواحد 100 1 الماء مقياس 1000 و1000 الواحد. دي قوانين كونية وضعت، لها قانون تشغيل قائم على الميكنة الكونية التي لا تضل ولا تضل. ومن خلال هذا القانون نرى من خلال تنقيبنا واجتهاد علمائنا العظماء حاجة عظيمة، حاجة عظيمة. بنرى مثلث عطلان، وكم مرة ذكرناه، لتقوى الله، لتقوى الله. حينئذ تعي أن المسلم واليهودي والمسيحي والكافر أخوة، ووجب على هذا المثلث هداية الكافر، وهذا الكافر أي المنشق اللي يوصف بمشرك. هناك فرق. يبقى هنا عرفنا بقانون أحرف الأرقام بشكل مبسط أن 10 تكامل نواة المنظومة الرقمية. عندما يبقى 11 يبقى ده اكتمل مثلث. 1000 تشكل 2000. يوم الله 1000 يشكل لنا معارك بشكل صراط، نمر عبر ثم، أي لوقح الرياح، سترتقي رياح لوقح الرياح. شوف ما أعظم. ولكن اعلم الكيفية القائمة على الذات، كيفية الحركة والذات ذات الشيء، كيفية الحركة الكونية والذات ذات الظل، ظل. أرجو أن نتدبر فيما أقول، لأني أقول شوية شوية ويفرض علي أن أقول ما قلت علشان يفهم البعض الآخر. يضربوه بعضها، مرة نجيبها كده ومرة نجيبها كده، لعل وعسى ما جاتش معاك كده تيجي كده. يبقى علمنا أن قانون الأحرف والأرقام هو المقياس، وخير مقياس مبسط لا يطيل عليك، يعطيك تقنين جميع اللغات. ابدأ باللغة العربية لأنها النواة الأولى القائم عليها جميع المقاييس. تريك من خلال هذا القانون أن 1 هو نواة، أي تكامل نواة المنظومة الرقمية، وعندما يبقى 11 يبقى فلق. يبقى أنا علمتك بأن من سيفلق من هذا الواحد يكون، ولا بد أن يكون بمقدار هذه العشر، قادر على تحمله، يشيل على قده. ومقياس. والألف 2000. إن لم تؤلف قلوبنا فستؤلف أجسادنا. أمال ليه بنقول تقوى الله؟ حتى ترى السكرة خير سكرة قائمة على علم، يكون لك ساعة وبعض ساعة مقياس، يوم أو بعض يوم مقياس. هنا ما الساعة مقياس واليوم مقياس. يوم اللي ماشي بيوم الله هنا، ساعة اللي يلا عمر البعوضة. ونعلم أننا في هذا الظل مقياسنا
كديمومة قائمة على يوم الله 1000 عام، بداية اللانهاية آلاف مؤلفة وواحد العام. اليوم عمي اليوم يوم الله 1000 عام مما نعود. يبقى يوم بداية اللانهاية. وذكر لنا جزء 100 جزء 100,000 جزء من حق مين؟ ما هو ده مقياس. وقلت جزء من 1000 جزء من 100,000 جزء من حقك، يبقى هذا الجزء من 100,000 جزء السماء الأولى من نصيبه. دي معارك حطها لك باللبيب، كما وضع لنا مثلث باللبيب عندما رفعها ووضع الميزان وتكون لنا الثلاثة أنجم مقياس وكفاية لمن يرى ويتدبر، أسفلهم الثلاثة أهرامات مقياس، رفعها ووضع الميزان. ميزان النجوم أي الأنجم جمع نجم، وميزاننا إحنا اللي اجتهدنا بالمثلث ونقول عن المثلث يقول لك الله بالله نعرف حرف حرف الميم والسين لا والثاء عشان تعرف. فهنا بنرى قانون أحرف الأرقام بيوضح لك اللغات من خلال الحرف، يريك كيفية حركته، والرقم كيفية حركته وكيفية استخدام قانون الميكنة بتاعه ومتشابهاته. بيريك أن رقم واحد يتسم بأنه واحد، هذا ما علمته عن رقم واحد كمقياس، ولكن تعلم أن له ماء أخريات إلى أن تعي ويزيد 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 مع مراعاة وضع الدايم. ولكن بنذكر النواة كواحد ونعلمك بأن به 10. يبقى بات عندك العلم بأن هذا الواحد بمقدار 10، حينئذ وصلك مقياسك كرجل بقوة 10 عندما تكون رجل، عندما تكون مثلث ب11. فالأنبياء كانوا ب40 مثلث. فقانون الأحرف والأرقام بيريك رقم واحد كواحد، ويريك علومه منها 1 و2 متشابهات، ويقول لك روح ويديك الحرف وعلومه 1000 ألفية 1000 فيها ما لا عين رأت وفيه ما لا عين رأت. تبقى هنا الألفية بها 1000 عام مما نعود، أي 1000 يوم من خلال يومنا نحن اللي بنحسب عليه الواحد يدينا 1000 عام مما نعود. اليوم الواحد يوم الله مضر النبي. يبقى علمنا يكمن فين اللغز، انك تاخذ الرقم وبه 1 2 متشابهات للاخذ بالاسباب علك ان تزيد الرقم رقمه، وسبب 2 علك ان تزيد. يبقى ده الالف رايناه يوم الله الالفيه به 1000. يبقى ده الالف عرفنا انه مش الف بس، حروف متشابكه الف ولام ميم، لا ده الالف ده ايه؟ علمنا بانه الف صراط مستقيم واحد هيجمع. لا مش هنقدر نعرف علوم الا ما يكمل الكتابه. طب اذا وقف عند الالف فرض علينا ان نعي علم هذا الالف، ولذلك قال لك الف حرف ولام حرف وكلا لهم حسناته. فهذا الالف يعطيك مقياس واحد الالف اللي هتستخدمه في الكتاب، ولكن علمه فين؟ ابدأ بالألفية يوم الله الألف عام.
وبعد ذلك أنا قرأت عليك ما يتلى. والعشرة نواتل الشهر وبعد ذلك قرأت عليك ما سيتلى من قبل. يبقى أنا لخصت لك ووضحت لك الكيفية، ولكن نتكلم في المثلث اللي وضع ميزان ونراه وسنريك من خلاله مثلث قائم على بيت المقدس السعودية اللي هي السعودية اللي هي مكة بيت الله الحرام رقم 1 الإنزال، 2 بيت المقدس لأنه رقم 2 في الروحة والجاية، فأدا نجم كوكب النواة، يليها كوكب 3 كواكب، هذه 3 أنجم، لأن النجم فيه شموس ومجرات يعني ما لا عين الله. امال هيرجع لك الحديد ازاي بالكيمياء الفيزياء الحلزون؟ هذا المثلث يشكل لنا رقم 1 بيت الله الحرام، رقم 2 بيت المقدس، رقم 3 مصر، وعند العودة رقم 1 مصر، 2 بيت المقدس، 3 بكة. هذا ما يسمى الميزان رايح جاي، صراط مستقيم، علمنا من خلاله العروج والدرج، ولكن كيفية تشغيل هذا المثلث القائم على 3 لابد أن يكون له قانون تشغيل. عندما نرى من خلال قانون أحرف الأرقام أننا ذهبنا روحه وغدوه ذهاب وإياب، نزل أبونا آدم رقم 1 بكة، 2 بيت المقدس، 3 مصر، بعدين العودة مصر، رقم 2 بيت المقدس، 3 بكة. اعلم الكيفية، يبقى في هنا 2 متشابهين متنافرين، وفي الوسطية 2 تتواكب مع كلاهما إن كان من هنا أو هناك. واعلم الكيفية القائمة على ذات هذا المثلث، يبقى ده رايح جاي. كيفية تشغيل هذا الصراط المستقيم القائم على إسراء ومعراج بنجد له قانون تشغيل في الدنيا. عندما ترى بالشكل ده المثلث 1 2 3 نجوم، بتقوم انت منزل 2 بحكم القوانين أم الأزواج وأنجبت أزواج والليل والنهار والذكر والأنثى يبقى هذا المثلث بينزل منه 2، يبقى بنسيب 1 فوق و2 تحت، بيدينا المثلث الحركي. عندما يكون بالشكل ده عمودي يديك خط مستقيم، صراط مستقيم. عندما تاخد النجمين وتنزل بهم كده يديك شكل مثلث مقياسه كوني عظيم ولا يستهان به. واعلم ما نقول علشان هذه مقاييس كونية ناجمة من خلال علمائنا وأخواتنا في الله اللي بيجتهدوا ويعلمون ويوششون ما نقوله وما نقول. ما هو كلنا مجتهدين، ما احنا بنتعلم من ما تعلمنا من جدنا وابونا واخونا الاكبر، لكن جيت اتعلم من الاصغر ما لقيتش غير الاصغر. تقوى الله في الاصغر، في الاصغر. ما تقوليش كلام بقى اصل انا هقول ازهر واحمر واخضر، بقول لك تقوى الله في الاصغر، لأن قانون الأحرف والأرقام يريك يوم الله اللي بتشيب فيه الولدان وفيه مخلدون. هناك 40 على طول، الولد اللي بيطلع من هنا طفل خلاص وصل هناك 40، اللي عنده 100 سنة هنا وراح برضه بيرجع ل40. يبقى فهمنا المعادلة كأننا نرى من خلال هذا المقياس.
اللي هيشتغل هيشتغل حتى وإن وكان، لأنه أمر الله. فرأيت هذا المثلث المعطل اللي اتكسر عندما بغى أحد العمرين، عمر الحكم على عمر العلم، انكسر المثلث. آن الأوان أن يعمل، وإلا حاسبنا الله فرض ويعاقب فينا الأولين والتابعين إن أصرنا على ما نحن فيه. فصيل لا يصر لأنه يرى، ويؤمن لأنها علوم وضعها رب العرش العظيم في قرآنه، ما نقرأ فيه الآن من معارك. أمال اتخلقت منه ازاي يا ابني؟ تقول مخترع، سقفنا له. والله ما تعرف أنا اخترعت إيه علشان تقول كده، ولا تعرف الاختراع ماشي بإيه ولا بأي مادة علشان تقول كده. تقول اختراع سقفنا له، مستنيك أنت يا طحش لما تزقف زقف يا خيبة في أمك اللي ما عرفتش تربيك. لكن القرآن لا، لو أنت ما تعلمش أننا من مخلوقات هذا القرآن وأنت فقط إلا قرآن، لأن ليس لديك ما تقرأه علينا سوى التذمر والتنفر والتنبر والتأمص. شو أحسن لك؟ أحسن ما فوقك بطريقتي، وأنا لي طرق أنت تعلمه من الله. فوق ده القرآن. بعد الفاتحة بدخل على البقرة، اقرا هنا وامسك بعض منها واضرب الباقي بهذا البعض. قرأت وطلعت منه ميكنة كونية، طلعت منه نسبة مية معادلة، طلعت منه آلة تكثف نسبة المياه من 1 لتليار الواحد مع مراعاة ثبات الواحد يا محترم. وكيفية استخدام هذه المعادلة على مثلث يسمى ملعان ورأت والوزن يسمى الخضراء، يعني على أفلاكها شغله. ده أنت الآلة، ده أنت الفصيل الوحيد اللي هجيبك تبقى عمالة. ما أنت تعلم إني أنا ما أذكرش أسماء لأني ما بحرجش حد، لأنكم كلكم نفسي، ووجب علي أن أحاسب نفسي، وأنا الجلد اللي بينطق من خلال ما يسمع لوقت مبين ومعلوم، وسنتركها لأهلها لأنها رخت سجولها وخلاص. مبروك عليك بتقوى الله، بالقانون عليكم بتقوى الله.